انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي صورة للشيخ حمد بن خليفة آل ثاني والد أمير قطر الشيخ تميم بن حمد، والذي بات يعرف باسم الأمير الوالد تحت المطر. ونشرت الأميرة القطرية مريم آل ثاني الصورة عبر حسابها بموقع التواصل الاجتماعي تويتر، وقالت الأميرة مريم في تعليقها على الصورة: حق المطر اللي استصب فوق متنك، اختار الله في المكان المناسب. أثار ذلك تفاعلا واسعا على موقع تويتر، حيث قالت شيخة أحمد المير: ليتني قطرة مطر تنزل على متون الحمد، هي سحايب من رب كريم نزلت على شيخ كريم. وكتبت المياسة بنت قطر: مرحبا بزول أبونا حمد، الله يطول بعمره. وتفاعلت أميرة: رب يحفظه ويطول بعمره يا رب. وغرد علي: غيث نافع بإذن الله. وفي يوليو الماضي تداول الناشطون عبر موقع التواصل الاجتماعي صورة لقصر الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني أمير قطر السابق في سلطنة عمان. نشر الكاتب القطري مبارك الخيارين صورة للقصر موضحا أنه يقع في منطقة الجبل الأخضر في سلطنة عمان، وأظهرت الصورة إطلالة رائعة للقصر على قمة إحدى الجبال. وكانت آخر زيارة لأمير قطر السابق الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني لسلطنة عمان في يونيو حزيران الفائت. ونشر الشيخ سحيم آل ثاني صورا أظهرت لحظة استقبال الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني في مطار مسقط. كما أظهرت الصور مرافقة الشيخة موزة مرافقتها المسند زوجة الأمير الوالد له في رحلته. ويقع الجبل الأخضر في سلطنة عمان في ولاية نزوة الواقعة في محافظة الداخلية، وبالتحديد في نيابة بركة الموز، وهي تبعد حوالي 155 كيلومتر عن مسقط، وتبعد 30 كيلومتر عن مدينة نزوة. ويعتبر الجبل الأخضر أحد سلاسل الجبال الشهيرة الموجودة في سلطنة عمان، وهو عبارة عن سلسلة جبال الحجر الموجودة على امتداد الشمال الشرقي من سلطنة عمان بطول حوالي 300 كيلومتر، وهي ممتدة إلى الجنوب الغربي. وقبل فترة لقت كلمة أمير قطر الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حول الربيع العربي تفاعلا كبيرا على مواقع التواصل الاجتماعي، وتباينت الآراء بين مؤيد ومعارض تصريحاته التي تطرقت لثورات الربيع العربي. وقال الشيخ حمد بن خليفة في كلمته أن قطر سعت لإطلاق قناة الجزيرة قبل ربع قرن لتكون هدية للباحثين عن أخبار العالم وشؤونه، كما شدد في الوقت ذاته على أنه كان يعلم أن هذا المشروع الإعلامي سيواجه عقبات كبرى. وأضاف أن الخط التحريري للجزيرة سيكون تحديا لدولة قطر، وقد كان حسب وصفه. وشاد العديد من الناشطين والسياسيين القطريين بكلمة الأمير الوالد وتصريحاته التي وصفوها بالشجاعة. ولفت المتابعون في الوقت ذاته إلى أن قطر أحدثت نقلة قوية للإعلام العربي بإطلاق قناة الجزيرة. هذا ولفت المتابعون في الوقت نفسه لأن قناة الجزيرة بإحداثها نقلة نوعية للإعلام العربي. وتطرق الشيخ حمد بن خليفة أيضا في كلمته خلال احتفال الجزيرة باليوبيل الفضي إلى ثورات الربيع العربي.